مساء الخير، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ما عليه تجاهلوا عيوني وسامحوني على المشهد. حلقتنا هذه المرة راح تكون عن فندق هيلتون البسفور اللي موجود في اسطنبول. راح اوريكم مرافق، راح اعطيكم خصومات، راح اوريكم الاجنحة والغرف اللي متوفرة في الفندق. ان شاء الله هذه الحلقة تكون مميزة وتعجبكم، ولا تنسون like و share و comment وفعلوا الجرس واشتركوا بالقناة، وإن شاء الله أنها تكون حلقة جميلة مثلكم. شيء قوي. لا تفوتوا حلقة اليوتيوب عشان حلقة رائعة جدا جدا، هتستفيدوا تشوفوا الغرف كيف جماليتها وكيف جماليتها ما مرت عليكم. اسطنبول بوسفورس إن شاء الله. يوسف، شكرا على هذه الجولة الجميلة، شيء قوي. قول لهم لا تفوتون. أكيد لا تفوتون إن شاء الله، لا تفوتون. مساء الخير يوسف. مساء النور. يوسف، قول لي أول شيء نمسي على الناس في اليوتيوب، قول لي شنو راح نوريهم أول شيء؟ الحين نوريهم ان شاء الله غرف ديلاكس على البوسفور، اطلالة على البوسفور جميلة ان شاء الله. حلو، يلا. طبعا فندقنا مثل ما انتم عارفين، شو اسم فندقنا يا يوسف؟ هيلتون اسطنبول بوسفورس. هيلتون اسطنبول بسفور. يلا خلونا نشوف هذه الغرف المطلة على البسفور مثل ما انتم شايفين. هاي الغرف. بعد اذنك بس نصور هني. هذا ال toilet مثل ما انتم شايفين، هني عزكم الله الحمامات. طبعا لازم تجيبون معاكم انتم عارفين شنو، الكبتات عندكم سعتها كبيرة. okay، هذا الكبت الاول. خلونا نفتح هني ونشوف هذا الكبت الثاني. طيب، هني خدمة البار، القهوة، الثلاجة، الثلاجة موجودة هني. okay، مثل ما انتم شايفين. وأكثر شيء رائع الإطلالة على البوسفور. الإطلالة على البسفور، شوفوا الجمال، طلعوا الجمال. أنا لما جيت كنت أبي آخذ غرفة هني، بس للأسف الفندق كله full. بس شوفوا الجمال، طلعوا الإطلالة، أكو أجمل من كذي؟ ماكو. وهني الحين بنروح إلى قسم آخر. هني طبعا دائما تكون في مساحات كبيرة وأسانسيراتهم سريعة، يعني ما تعطلون. وهذه الإطلالة الجميلة عند الأسانسير. يوسف، الحين وين رايحين؟ إن شاء الله حنوريهم الغرف، يعني هذا جناح بإذن الله، حنوريهم الجناح الرئاسي. الجناح الرئاسي. راح نشوف الحين مع يوسف الجناح الرئاسي شنو يفرق فيه. للأمانة جميل جميل. جديد؟ جميل رائع. جميل. يلا خلينا نشوف. في باب روحي يتسكر عليكم، وهذا الحين الجناح الرئاسي. بسم الله ما شاء الله، wow. هذا بالعصر العثماني عاملينه. بالشنو؟ يعني ال style العثماني عاملينه. style العثماني. أول شيء هني شنو؟ خلينا نبدأ. هذا ال bedroom، وهون الماستر، هذا هذا الحمام. هذا الحمام. هناك ال shower، جاكوزي هون. وهذا ال shower مثل ما انتم شايفين، وهني الجاكوزي. الله، يفتح النفس. هذا جميل جميل. جدا جميل. ايوه، خلوني اخليكم تتمعنون بالتفاصيل، تشوفون الجمال. وبعدين نطلع هذا هني بعد، هذه كلها كبتات صح؟ هذا ال master room هون. هذا الغرفة الرئيسية، ال master room. عندكم هذا الدولاب، عندكم هني بعد. نفتح الإضاءة بس. طبعا اكيد. ونشوف الكبت الأخير. لا تفتح لي إياه please. طبعا اكيد. الحين الكرت الأخير. كذا دولاب هنا على اليمين. وهذه ال master room. Wow. هذه الغرفة الرئيسية. Oh my God، طاحوا الجمال. ده جميل، على الاطلاله كمان على swimming pool، على المدينة من هون. الاطلالات. خيال. في اطلالة على المدينة هون. طاحوا على ال pool وعلى الجمال. ال garden. يا ساتر. يعني هو panoramic view. طاحوا ال details، طلعوا التفاصيل. اطلالة كمان على المدينة. والإطلالة الثانية على المدينة، وكلها بلكونات. يعني بتحسي ان نفسك عايشه بالعصر العثماني. بالضبط. يعني كل شيء هون حاطين. شوف الجمال. I like it. الحين نطلع من ال master room. في حمام ثاني هون. هذه دخلة ال suite، وهني عندكم انتم بكرامة حمام ثاني، هذا حق مكياجك، تقعدين هني تمكيجين تدلعين. خيال. Wow، حبيت التفاصيل. هون هذا الصالون. هذا يعني كمان عندك كمان اطلالة من هون. شوفوا مني اطلالات الخيال. الكنبات يعني كمان authentique عاملينهم. شيء خرافي. البلكون احلى اطلالة عندنا. نشوف البلكونة. اكبر بلكونة عندنا. أكبر بلكونة في الأوتيل. الله على ال breakfast هني. طاعوا الجمال. أوف الجمال، ما شاء الله ما شاء الله، حبيت جدا. عندكم هني نكمل مع يوسف. تفضل يوسف، بس افتح لنا النور ولا عليك امر. في المساحة غرفة واحدة صح؟ غرفة نوم وصالون. هذا هون لو عندك ضيوف باربينز، هون المكتب. هني مثل غرفة التريقون تحضير. هون لو عندك اجتماعات، عندك conference او شيء، تستضيفهم هون الصالون. شوفوا، نفتح النور please. هذه تتسكر بعد. طبعا اكيد. غرفة. تسكر هيك. ها؟ شوفوا الجمال، حبيت. غرفة اجتماعات، غرفة أكل، whatever شنو تحبون تسوونها. وفي الله. عندك ثلاجة، عندك ثلاجتكم بروحها، وهني المطبخ. كل شيء موجود. وهذا الباب storage. No, it's locked. هذا بيكون هون كمان، يعني من المطبخ ممكن يعني serve drinks لو حابين. شوفوا هني تدخلون على الصوب هذا مرة ثانية. لو عندك ضيوف ممكن يعني صحيح. تعزمهم على drinks، اكل خفيف. صح. وخلونا الحين نروح مكان ثاني، إن شاء الله يكون عجبكم. الحين يوسف آخر شيء وين رايحين؟ ان شاء الله رح نشوف الشاليه باذن الله. الحين بنشوف الشاليهات، طبعا تدخلون لها من صوب اللوبي ومدخل الأوتيل. هذا الأسانسير البانوراما اللي يوديكم للشاليهات. وهذا يوسف اللي بيضبط لكم حجوزاتكم. الحين شوفوا هذا الممر، يعني هذا الممر. الممر على الشاليهات. الشاليهات. شوف الجمال بس. الممر طويل شوي صراحة. اي بس حلو يسوى. آخر الممر. في اطلالات. راح نوصل لاخر شيء، صح؟ اخر باب. يلا، الحين بتشوفون الشاليه. يلا خلينا نشوف، مستعدين؟ بسم الله. اوبا، ساتر. هذا اكبر شاليه موجود يمكن في اسطنبول، كل الفنادق هذا اكبر شاليه موجود، 120 متر مربع. لا تنظيف. هذا المدخل اللي ينظفون. هني عندكم كبتات، هذه كبتات ولا شنو؟ نعم. هني شنو؟ ايوه. دولاب، الاقمصه. okay، sorry، ما يفتح هذا. لا، هذا ال electricity هذا. ايوه، هذا الكهرباء. شوفوا. ماستر. oh my God. اطلالة جميلة على الحديقة مثل صراحة. صراحة. fitting room. طاعوا، هذه ال fitting room اللي قبله راح نقص. هذه هني كلها. بطاطين. شوفوا، كل شيء كل شيء كل شيء متوفر. هني toilet. shower. بعد مساحة بس شكورها. كذلك الاطلاله الجميلة على الحديقه. شوفوا هني الغرف، وهذه الإطلالة. شوفوا الجمال، ريحة الزرع، واي خيال الشاليه. شفتوا المساحة شحلاتها؟ كبير كبير كبير. يهبل. يعني محسوبة مثل سبنجه صغيرة هون، سبنجه معشوقيه. خيالي. موجودة هون. شفتوا كل هذه الغرف والأجنحة المميزة اللي وريتكم إياها في الفندق، وبننزل تحت الحين. ايوه، الطابق الثاني. نشوف الطابق كبير. الثاني شنو فيه. طبعا هذا كمان جميل، يعني عندك ال master room هون. يعني هذا حلو حق عائلة. عائلة عائلة. هني عندكم الكبتات. عائلة، عندك ال master room هون كبير، في كل شيء موجود. كل شاليه فيه كل الخدمات، اي. مكان للتنظيف، مكان للأحذية. شوفوا. everything. so nice. هني عندكم حمام أكبر مثل ما انتم شايفين هني. حمام فوق. okay، هني shower box، بانيو. خلونا ندخل على طبعا اكيد كل غرف من البلكونه. كل غرفة فيها بلكونات. هذا السرير كبير. وهذا wow، هذا يصلح حق group، شاليه حق عائلة. okay، في بعد بننزل تحت، صح؟ ايوه، الصالون. الحين بننزل الصالة. المطبخ جميل. شوفوا الجمال، هذا ال toilet. شفتوا الحمامات تقريبا كلها نفس الشيء. هني عندكم الصالة. الصالة، غرفتك. غرفة طعام. نفتح النور هني please. اكيد. شوفوا، شرح شرح شرح، يهبل. والتراس عندك موجود. بلكونة كبيرة، الحين بوريكم إياها، بس خلوني أوريكم المطبخ أول ونطلع. هذا مطبخ تحضيري، في كل الأشياء اللي أنتم تحتاجونها، في چولة، في. غسالة. غسالة ملابس. Fridge. ثلاجة. ثلاجة، فريزر موجود. فريزر، ميكروويف. ميكروويف، كل شيء. كل وحدات التخزين. هون. كل شيء. وايد حلو، وايد حلو. طبعا انتم عبالكم الحين الاسعار over، لا مو over، لكن مع يوسف راح يضبطكم باسعار ان شاء الله. Perfect. شوفوا الجمال، هذا ال toilet. خلونا نشوف الحديقة. الرائع. هني نقاهة نقاهة وسعة صدر. أنا عن نفسي عادي أحجز لنفسي بروحي. Relaxation. حيل relax. Relaxation موجود هون. شوفوا شوفوا، هذه الحديقة، هذه كلها لكم، وهني قاعدة حلوة. شفتوا الجمال؟ تلفزيون. هذا الشاليه كامل 3 طوابق، ويعتبر أكبر شاليه، أكبر شاليه. أكبر شاليه موجود. شوفوا الجمال، شفتوا؟ الحين بنوريكم المطعم اللي فيه بوفيه ريوق، وهم فيه تقدرون تمرونه. بحاول كثر ما أقدر أوريكم وايد مرافق. هذا الكوفي المؤتمرات، وهذا المطعم الرئيسي. وهذا المطعم الرئيسي. فخامة فخامة بالفندق، بصراحة اللي بيه relax ما يحتاج يطلع، ما يحتاج يطلع أبدا. إطلالته حلوة، شوفوا الجمال. نظيف، نظافة، جميل، جمال. طاع، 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 طاع. View على الحديقة. شوفوا الجمال. بنصحكم فيه جدا. فعلا. وهني البوفيه صح؟ طبعا. هني البوفيه. هني البوفيه في هذه المنطقة كاملة. إن شاء الله تكون الجولة مبدئيا أعجبتكم. ودك تقول شيء يوسف؟ أنا يا ريت يجربوا التجربة اللي جربتها، فعلا. رائع، رائع. فعلا شيء خيالي. هني القهوة. طبعا الفندق في مركز تجميل، صالون، في سبا، كل الموظفين بشكل عام يهبلون. هو أحلى شيء في منتجع، المنتجع. بالضبط. كل خضار، كل وسط شيء، منتجع. صح. Resort. وكل الخدمات اللي تتخيلونها ممكن تحصلونها بالفندق هني. إن شاء الله تكون جولتنا عجبتكم، وراح أحط لكم كل التفاصيل مع التواصل مع يوسف. الحين أنا عندي موعد already بالسبا، بس ما أقدر راح أصور لكم لأن أتوقع إنه ما يصير، لكن بوريكم من برا شلون نروح له. Kapı açılıyor. Door is open. الحين رايحة السبا. إن شاء الله. مكان المديتيشن. شوفوا هني دخلت السبا، هالجمال. قاعد أقول لكم الفندق كنا في كوكب آخر. طبعا سلسلة فنادق الماريوت معروفة في خدماتها، في المميزات، في الشهادات التقدير اللي ماخذتها، لكن هني في تاتش مختلف، وهذا اللي أنا هدفي أوريكم إياه في هذه الحلقة. قول لهم مرة ثانية يوسف شنو قلت؟ ميزة الأوتيل مش بال downtown، جنبك أوتيلات وجنبك وزحمة. لا، منتجع غير مثل منتجعات اللي بصبانجة، الشيء بس طبيعة، بشوف بس طبيعة، هي أحسن شيء بالأوتيل، هو بمركز المدينة. هني دخلنا السبا، وهذا هني المسبح. خلونا مسكر عشان شتاء، بس الصيانة هي شغله بالصيف تشوفون شيء. Full full بالصيف. Full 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 بالصيف. Full، يعني ما في ولا مقعد. هذه كبانات صح؟ كبانات. هذه كلها كبانات تقدرون تحجزونها. شوفوا. الصيف بيكون عليه زحمه، يعني من تاريخ شهر 7 لتاريخ شهر 9. حبيت شيء خيال. السبا هني reception. اسطنبول جميلة، وايد جميلة، فيها وايد أشياء ومرافق ما حد يعرفها. أتمنى أن الحلقة عجبتكم، وعليكم بالعافية. حطوا لي comment وقولوا إيش رأيكم. أهلا وسهلا بأي واحد من طرفكم، من طرف أمنية. أهلا وسهلا بي، وإن شاء الله تشرفونا وتشرفونا عندنا بالأوتيل. وهي الأرقام موجودة إن شاء الله في bio، إن شاء الله تواصلوا معنا، وأهلا وسهلا فيكم بأي وقت. شكرا يوسف على هذه الجولة الحلوة، وأكيد راح نوريهم مرافق الفندق ونوريهم مطعم الريوق وكل هذا.